الجميل في الأمر أنه أصر معالي الوزير أنه يظل حاضر حتى ما تنتهي النشمية. أختنا العزيزة سوزان منتهى رسمتها في أرض الحدث في البيت الأردني، لأنه الأردنيين أينما يكونوا يكون الأردن حاضر في قلوبهم بعقلهم وبوجدانهم وحتى برسماتهم. بنبلش مع الحبايب جميعا. بدي اسمحوا لي أبلش مع معالي الوزير العزيز. معاليك أصريت الساعة 12 ونص بالليل تظلك موجود حتى تنتهي هذه اللوحة الفنية. اليوم شو بتقول لأختنا سوزان الفنانة المبدعة؟ أنا أول شيء بقول هي يسلموا إيديها، شكرا لتواجدها. احنا شفناها بجوز التقينا فيها هون بالصدفة، بس نعم. لما عرفنا إنها فنانة تشكيلية بنت بلاد قلنا لها إذا سمحتي موجهة لك دعوة تزورينا على بيت الأردن، وشو بيطلع معك احنا قابلين. ما هي طلعت هاللوحة شوف الفنية ما شاء الله على شاء الله. يومين طلعت معها، فالله يسلم ايديك، يعطيك العافية، فخورين فيك. شكرا لمعاليك انك انت شفت هالمبادره الجميله من اختنا سوزان وجيت بادرت فيها. هاي رساله للعالم انه الواحد بيقدر يفرح الناس ويفرح الاردنيين بهالرسمه، بفكره، بعلم، بصوره. وحتى اذا بتلاحظوا الحاضرين جميعا، السيتي هون عامل رسمه علم الاردن على الاضاءه. الاضاءه اللي بالشوارع هاي الموجوده مرسومه من السيتي. هاي جهود حكوميه، مبادرات من الحكومه، حتى التشبيك اللي بيصير بيننا وبين الامريكان في علاقه كويسه معاهم، وهذا فضل حكومتنا وفضل القائمين عليه هذا الحكي. اليوم معليك أذن كمان رسالة للناس اللي حضرت، لآلاف الجمهور، شو بتحكي لهم؟ والله أنا بس بدي أشكرهم، ولا بحكي إشي. بالإنجليزي بيقولوا I am speechless. أنا نعم. ما مش قادر أعبر في المونتاج عن فرح. في المونتاج راح أحضركم تشوفوا معالي واقف بين الناس بنص الناس، فرحة وعفوية الأردنيين. بالعكس إحنا من الناس يا أخوي، آخر النهار إحنا أردنيين، إحنا كلنا زي بعض. بالعكس إحنا وهم كنا ورا منتخبنا، ورا سيدنا، ورا سمو ولي العهد، ورا سمو الامير علي، ورا النشامه بكره زي ما حكوا الشباب وحكى اخونا عمر. الله يعطيك العافيه. بغض النظر عن نتيجه بكره، احنا فزنا بمحبتنا لبلدنا، محبتنا لبعض، وفزنا بتقديم ناجح للاردن للعالم. الله يعطيك العافيه. بعد انك معليك ننتقل لاختنا سوزان، صاحبة الرسمه المبدعه. اليوم ابدعتي بهذه الرسمه، شفتك لك يومين بالشمس بترسمي هاي الرسمه وطلع معك هاي اللوحة الفنية المميزة، مشكورة. وسبق لإلك أنا شخصيا بعرف أنك رسمتي لما تأهل المنتخب وقدمتيها أثناء الحفل بشيكاغو. صح مظبوط. نعم. أنا بعتبر حالي بعرس وطني. نعم. وسعيدة جدا بلمة الحبايب كلهم الأردنيين كلهم، وحاسة يعني أقل واجب إني أقدم جزء أو عمل فني. بس شرح بسيط عن الصورة. اسمح لي اشرحي لنا عن الصورة، ايش بتعني بالضبط؟ انا كأردني فاهم، ولكن كمشاهد العربي، اخواننا من سوريا، من لبنان، من العراق، من فلسطين، من اليمن والجزائريين الموجودين في الولايات المتحدة الأمريكية، ايش هي الصورة بتعني؟ انا فاهم البطلة، انت كفنان اشرحي لنا. هلا أنا عندي بنتين الله يخليهم، عمرهم 13 و12 سنة، ومغتربة من 15 سنة. بحاول كتير أعلم بناتي عن الأردن والوطن، وشو يعني الوطن، شو يعني الأردن. فلقيت فرصة مناسبة إن أعلمهم من خلال الفن شو يعني الوطن. فلما النشامة يعني تألقوا بكأس العالم، سواء خسروا ولا فازوا هم متألقين إن شاء الله، فهم قدوة لأولادنا. أنا أخيراً يعني لقيت قدوة لبناتي، نحكي لهم إنه هدول أبطال ونشامة وصلوا صوت الأردن لكل العالم واسم الأردن لكل العالم. فأكيد هم راح يكونوا قدوة لبناتي، فأنا بمثل هاي البنت ببناتي يعني أنا الأردنية. أكيد باسم الحاضرين اللي بدأوا لي نشكرك على هاي اللوحة الفنية، ونشكر زوجك اللي أعطاك هاي المساحة. تكون موجود. تفضل. ما شاء الله تبارك الله. تكونوا موجودين. تعالوا عند الوزير. تعالوا هون حد الوزير برضه كمان. اليوم كزوجك كمان بنشكره انه اعطاك المساحه انك تكوني موجوده، انه يعني عن جد اليوم احنا بنشكرك انه هالفنانه زوجتك اعطتها المساحه. اليوم شو بده تجي لها كلمه انت؟ احنا اول شيء كأردنية وانا كزوج لها، احنا فخورين جدا بالانجازات اللي بتساويها، مش بس بالولايات المتحدة كاملة وللأردنية. شايف؟ فهاي يعني ذكاء خارق منها، يعني عندها بتصمم بالبرين تاعها، يعني وذن يعني بالعقل تاعها خلال بجوز نص ساعة بتكون عارفة شو اكزاكتلي بدها ترسم. أكيد. شايف؟ لما روحنا بعد ما قابلنا سعادته مع علي روحنا على الفندق. شايف؟ قعدت بجوز بالغرفة، حس الفنان اشتغل. نعم. ففتحت فقالت هاي الصورة بدي اساويها زي هيك، انه بنقدم الأردن بالطريقة هاي، وبننقل انه الكرة من إلى.
الله يعطيها العافيه. من إلى. وشكرا لك وشكرا لك. محكم كرة قدم بعد. هو طبعا الكابتن العزيز يعني. أنا الكابتن خلف ملكاوي ملشاوي حكم دولي وخبير تحكيم دولي، وكمان أنا مسؤول عن 8 ولايات في كرة القدم شوف في أمريكا. شوف معلي طلع شو حامل في يعني مسؤول عن 8 ولايات في أمريكا. هذا تقرير بالنسبة لي للذكرى، وبعني لي كثير نعم. أنا إنه بظل هذه الوجوه الطيبة وبظل هاي الناس الموجودة أبناء بلد اللي بعتز وبفتخر. وأيضا في كمان إضافة نوعية، اليوم دائما إحنا متعودين إحنا ما بنشوفش الحكومة مع مجلس النواب، اليوم كمان بنشوف يعني هذا التناغم بفضل معالي وبفضل سعادة النائب إنهم عملوا تشاركية من أجل الأردن، هدف كان سامي باسم الأردن. ونلاقي معنا كمان أخونا العزيز سعادة النائب المهندس سالم العمري اللي يعني هو رئيس لجنة السياحية، وأيضا أنا يعني سنوات طويلة وأنا بغطي له في لجنة السياحية مجلس النواب. هو كان كان مقرر لجنة وبعدين صار هو اليوم رئيس لجنة، لأنه عنده هدف وعنده طموح، وايضا هو من المستثمرين الناس اللي بيشتغلوا للاردن. انا والله شهادتي فيه مجروحه. تسلم اخوي علاء سعادتك اليوم يعني بتقول على التشارك، طول عمرنا احنا مع بعض، كلنا الاردنيين متشاركين ايد بايد بهدف بنفس الطريقه ونفس الفكر. اليوم بنكمل بعض، اليوم انا وياك علاقتنا نكمل نقوم نظبط نمشي مع بعض ايد بايد كتف بكتف. انا مش اليوم انا لا بدي اقول لك ابعد ولا تقرب، لا استثنيك ولا اقربك، فكلنا اليوم في روح. سمعت الروح اللي حكت فيها اختنا هون قسما بالله وهي بتحكي بتشرح عن هاي اللوحه انه مشاعر الواحد تحركت. سيدي شفنا أنا وياك اليوم مظاهر كثير للفرح الأردني، شفنا فزعة لكل أردني من الأردن إجا أو مقيم بالولايات المتحدة، كلها حابة هاي المشاركة، كلها فرحانة، كلها علمت أولادها. اليوم شفت الأولاد الصغار كيف زقفوا وكيف طلعوا على أكتاف أبهاتهم. هاي مشاعر والله وصفها يعني ما في غير، يعني والله يعجز اللسان عن وصف المشاعر اللي شفناها اليوم. فسيدي إيدي بإيد سيدي. دخول بسيط. اليوم مجلس النواب نعم عليه دور تشريعي كبير، عرفت علي؟ يتساند مع الحكومه، يشرع قانون او يكون احنا عارفين اكاديميه اسمه العهد، الاكاديميات اللي معنيه بالاردن بتنشيط السياحه. شفنا انه الفوتبول هو افضل وسيله للاردنيين لترويج السياحيه. يعني احنا اليوم صفر كوست، ما في علينا مصاري، ما في علينا حساب، ما في علينا شيء. الاردنيين نقول لهم تعال تجمعوا اجر يوم 10,000، كنا بكاليفورنيا 50,000، بكره راح تشوفوا في الملعب اقل شيء 50,000. نعم صحيح. رساله للعالم الاردني بيحمل اشماغه هويه متنقله. اليوم مجلس النواب هل في عنده مشروع بحكم لجنة السياحة؟ انت اليوم اجيت راح تجي تروح تخترع على الحكومة، على المجلس النواب، على زملاء مجلس النواب يشرعوا قانون اللي هو دعم الرياضة يصير موجود بكل المدارس الحكومية. عندنا مواهب اكيد موجودة بالالاف بالقرى بالمحافظات بالمخيمات. تعرف أخي علاء ما بدها قانون سيدي. الرياضة محط جلالة الملك، محط اهتمام سمو ولي العهد، محط اهتمام كل المسؤولين، الحكومة، رئيس الحكومة من مجلس النواب ورئيس مجلس النواب. سيدي محط اهتمام الجميع، والله ما بدها تشريع يا علاء، بس احنا بدنا ندعو انه دائما الاهتمام. كيف بلشنا نهتم بالرياضة من 5 و10 سنين، بدنا نضلنا نزيد الاهتمام تاعنا، فبالتالي نوصل لأمر دائما. وانا متأكد مش هذه المشاركة سيكون لمشاركات عديدة ومرارا وتكرارا لمنتخب النشاب بإذن الله. كلنا ثقة فيهم على نلتقي ان شاء الله باذن حبيبي الله غدا ان شاء الله، غدا في ارض الملعب بالاستاد ان شاء الله. ان شاء الله حبيبي يعطيك الف عافيه. وانت يعطيك الف عافيه وشكرا لهالمشاركه وتواجدك معنا. يخليك. تسلم على هالنفس الجميل اللي بتحكي. الله يسلمك. سعادتك انت اخ عزيز لإلي، الله أخوي يكرمك يا الغالي. رب. تسلم. مهندس عماد نواصر اليوم كمان حاضر من ميشيغان، رئيس جمعيه التراث الاردني الامريكيه جاها، وحاضر بين يعني اهلك وربعك في مدينه دالاس ولايه تكساس. شو بتقول اليوم بعد شفت هالرسمه هاي وشفت هالاردنيين بهالنفس؟ والله اليوم كان الحضور كثير مهيب، لما تشوف جامعة الناس طيبة وجامعة الناس الشروات، ولما تشوف الفزعة الأردنية اللي بيحكوا لنا احنا أهل النشامة، أهل الفزعة وأهل الحمية. لما تشوف الناس اليوم، احنا هون بأمريكا بيحكوا تايمز ماني، بتركي دوامها، دافعة تيكيتات، سفر، هاي كلها لدعم المنتخب. مع انه احنا ما حلفنا الحظ نطلع دور ثاني، بس احنا فزعتنا وحضورنا الطيب في الملاعب، في الشوارع، في الساحات، جامعة الأردنيين اللي هم فيها نوع من الفخر والاعتزاز بقيادتنا الهاشمية، بشعبنا، بمنتخبنا. أكبر دليل على إحنا هون زي ما حكيت أنت، أينما نكون يكون الأردن. نعم. أنا هاي أخذتها منك هاي الكلمة لأنك أنت مبدع. وأيضا كمان أنا بتمنى إنه يكون في تشاركية برضو من إخواننا في جانب ميشيغان بحضور سعادة النائب ومعالي الوزير. يعني إن شاء الله بتكون كويسة الأمور إن شاء الله. احنا معزبينكم والبيت بيتكم والله مكان ما حدا قصر. الله يسلمك. في هالاستقبال وهالوجه هذا قابلتونا فيه. وأيضا معي نشمة من نشام الأردن اليوم أبدعوا الجمعية الأردنية الأمريكية في دالاس. هذا اللقاء يجمعني مع أخوي العزيز أبو جوردن. الله يسعد قلبك. جمعوا الأردنيين، قدموا الضيافة الأردنية بتليق في الناس. واحكي لي قبل ما نحكي عن الجمعية، هي ثاني حدا بشوف في أمريكا أبو جوردن،
تمام. سمعني قصة جوردن كيف بلشت معك؟ هسا في البداية أنا بدي أشكرك، أنا شاهد عيان الله على يحفظك. الجهد الجميل اللي قدمته. الله يسلمك يا رب. والجندي المجهول سامي، الله يعطيه العافية، الله قاعد معي يعطيه والله. العافية. نعم، لكم كل الشكر. هلا مداخلتي كانت عشان سوزان. أنا بعرف سوزان وبحترم فنها كثير. التقيت أنا وهي بمكان كان في معالي الوزير، مكان عام وقت استراحته، فتحكي لي عن الرسم وكان معالي موجود، فاخذت التليفون وفيه الصورة ورحت لعنده قلت له هذه الصورة للفنانة سوزان علي وحابة تشارك. قال لي هذه الصورة وهذه النجمية أنا باجي لعندها. والله إنه الله يعطيك العافية. قام من مكان موجود فيه مع الضيوف وأجى لعندها وتعرف عليها وطلب منها تجيب المواد وترسم الصورة هاي ورسمتها خلال يوم. الله يعطيك العافية. هسه بدك تحكي لي سر اسم أبو جوردن، ليش سميت جوردن؟ هلا جوردن اسم عريق، له مكانة دينية، له مكانة وطنية، له مكانة اجتماعية. وجوردن بحكم انه انولد في الأردن، انولد عفوا في أمريكا، هذا الاسم دارج بذكرني بالبلد أكيد، يعني هذا مسقط رأسي وأساسي وبيت الصبا، وكون الاسم دارج هون يعني جبناها على الحالتين. الله يعطيك العافية ويحفظك إياه يا رب، ولنا اللقاء إن شاء الله بإذن الله داخل جمعيتكم قريبا. شكرا جزيلا، يعطيك ألف عافية. الله يعافيك. شكرا.